السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ايطاليا، الكالشيو الايطالي، تصريبات لان هناك مفاوضات، محاولة المرور مع اشرف حكيمي. زياش، تمريرة، هدف فعلا انصاري. اكيد هذا الهدف غيعطي ثقة اكبر للمنتخب المغربي، وكذلك اللاعب النصيري الذي مر بفترة فراغ جعلته يشك في امكانياته، وكان حتى المدرب وليد قال هذا ولدنا يجب ان نعطيه الدعم النفسي من اجل استرجاع الامكانيات ديالو. نتذكر الهدف، شوف التمريره كي كانت من عند زلياش مع اللاعب بوفال، لكن الحارس كانت عنده ردة فعل جيدة كيرد الكرة ويقتنصها. نخلة الجنوب النصيري معلنا عن الهدف الاول كيجي مبكرا في الدقيقة السادسة. هدف غيخلي ميكابر رقم 14 لوكا لوكوتشفيلي، غرام العميد، تمريرة خاطئة جميلة جدا، لأن الوقت اللي هز عينيه شاف الحارس مغادر على المرمى ديالو وقال هذه هي الوجبة من أجل مضاعفة الغلة. شوف التفاعل ديال الجمهور المنتخب المغربي، جميلة اللقطة بكل صراحة. حكيم زياش الذكي كيبقى ذكي طبعا، هدف يعطي الحكيم الثقة التي افتقدها لأشهر كثيرة. يبحث عن ذاته، يبحث عن ملاذ، يبحث عن الخلاص، ربما يجده في الكالشيو الإيطالي إن صحت التسريبات. شوف معايا اللقطة، تمريرة خاطئة من 55 متر، الهدية لا ترد، وإن كانت عند حكيمين بعيني مغمضين كيف كنقولوا، فقط تبعها الحارس جورجي مامارتشفيلي وهي تستقر. كيجي في الدقيقة 29 ثنائية لفائدة الأسود، أسود الأطلس التي نريدها أن تزعر وتترك صدى. مشات عند اللاعب سفيان بوفال، سفيان بوفال أمامه الشاعر عند عبد الرزاق حامد الله، وضربة جزاء، ضربة جزاء لأن كانت لمسة يد. مشاو اللعابة ديال جورجيا يحتجون، ولكن غنشوفوا الإعادة ديال اللقطة. حصل الكرة ديالو وحاول يرفعها، كنشوف العميد كيقول بأن اليد كانت مجموعة مع يعني الجسد، ولكن تغير الاتجاه ديال الكرة. الحكم كان قريب من العملية كيف ما كان الحال. القرار الأول والأخير كيبقى الحكم. فرصة لرفع الحصيلة إلى الثلاثية إن نجح اللاعب سفيان بوفال في هز مرمى مامارشفيلي. أعطت إشارة ديال تنفيذ ضربة الجزاء، ممنوع يدخل أي لاعب من اللاعبين داخل منطقة الجزاء. صعيب يقبطها رغم أنه مشى في الاتجاه ديالها، ولكن السرعة باش كانت غادية الكرة قليل جدا أن اللاعب يغامر. هناك انشراح داخل المدرجات. 3-0 نتيجة من الناحية المعنوية، تحفيز جيد للمنتخب المغربي. شوف اللقطة بكل هدوء، صعيب بكل صراحة رغم المتابعة ما يمكنش أحسن مثل هذه الكرات. مشات ملولبة دائرية وبقوة كبيرة، ما يمكنش شيء. وبالتالي الآن ترتفع الحاصلة إلى 3-0.